الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في درس جديد من سلسلة دروس كومون جيري فوتر كونت جيميل. إذا اليوم غادي نشوفو كيفاش نريديجيو ان ميساج ونفوييو لو ديستيناتير ديالنا. دونك أول شيء هو إلا بغينا نريديجيو من بعد ما غندخلو ناكسيديو للجيميل، غادي نجيو لهنا لهاد بلوس اللي كاين هنا نوفو ميساج، اجوتي ان نوفو ميساج ونكليكيو عليها. دونك هذه هي لا فونيتر باش نكتبوا الميساج ديالنا. دونك الا بغينا نكبروها نكليكيو على هاد لي دو فلاش هادو وغادي نكبروا الميساج ديالنا. سينو الا بغينا يتبدا تخرج لنا باغ ديفو هادي بلان اون بلان ايكرون، نكليكيو على بلان ايكرون باغ ديفو، نمشيو لهاد لي 3 بوين ولا هنايا ونكليكيو على بلان ايكرون باغ ديفو. دونك بحال هكا. دونك هنايا اول شيء كاين لو ديستيناتير ديالنا، يعني ليميل اللي غنصيفطو له. مثلا ندير انا غير ليميل ديالي. مثلا كاين هنا لوبجي باغ اكزومبل غندير فاكتور. مثلا انا بغيت نصيفط مثلا واحد لا فاكتور لشي واحد. هنا لو كور ديال ليماج مثلا غنكتبوا لو تكست ديالنا باغ اكزومبل نكتبوا بونجور ونجيو لهنا ونكتبوا veuillez trouver ci-joint la facture. Veuillez trouver ci-jointe la facture. مثلا numéro 005 sur 2021 du 8/5/2021 par exemple. ونجيو في الاخر نكتبو cordialement. دونك هذا هو لو كور د ليماج. هنايا عندنا بزاف ديال لي بوسيبيليتي. عندنا هنايا الا بغينا نبدلو لا بوليس ديالنا، مثلا نديرو باغ اكزومبل هاد لا بوليس لاج. بغينا هنايا نكبرو الكتابه ديالنا، كاينه نورمال غروند كاينه تري غروند. عندنا هنايا الا بغينا نردو كلشي اون غرا باغ اكزومبل نسيليكسيونيو نردو كلشي اون غرا. هنا ايطاليك، هنايا سولينيي باغ اكزومبل. هنايا الا بغينا نبدلو لا كولور ديال الكتابه باغ اكزومبل دونك نردوها بالزرق. دونك نحاولوا نقادو الميساج ديالنا. هنايا نديرو واحد انيلي. هنا الا بغينا نالينيو هادشي ديالنا، سواء بغينا نديروه سونطري هادشي كامل باغ اكزومبل دونك نديروه سونطري، سواء بغينا يمشي اليمين ولا اليسار. دونك هكا الا كان بالعربيه ممكن نديوه ادغواط، الا كان بالفرنسي من الاحسن نخليوه اغوش هكا. عندنا هنايا لا ليست نيميرو تاع الا بغينا نديرو دي نيميرو باغ اكزومبل. الا عندي شي حاجه هنايا لو كور ديال هذا مثلا فاكتور نيميرو شي حاجه باغ اكزومبل نيميرو 001 مثلا غنزيدها. بغيت ندير اون نيميروطاسيون لهادي نكليكي غير على هادي. دونك هو عطاني النمره ديالها. هنا الا بغيت ندير ليست ابوس، دونك ما بغيتش النيميرو، بغيت غير ندير هاد لا ليست ابوس. هنايا الا بغيت نديميني لو روتري ولا نزيد لو روتري، يعني نكحز الكتابه ديالي، سواء نردها هكا سواء نديها لهادشي. دونك هنايا الا بغيت ندير سيتاسيون هي اللي غتخلينا نديروها بحال واحد لا سيتاسيون مكتوبه اونتر لي غيومي باغ اكزومبل هكا. هنا عندي دو دغوات اغوش، الا بغيت نقلب الميساج ديالي يمشي من دغوات لاغوش. هنايا الا بغيت نردو باغي باغ اكزومبل بغيت نباري هاد الكلمه هادي، دونك ها هي يدير لها واحد الباغمون الوسط. وهنا الا بغيت انولي هاد البوطون هادي، الا بغيت نسوبريمي لا ميزون فورم كاريمون اللي درت، دونك ردو عادي. دونك هادشي اللي كاين هنايا في هاد لي باغ. هنا غنجيو لهنايا كاين هنايا لوبسيون دو ميزون فورم، كاين المساله ديال جواندر لي فيشي. هاد ترومبول تيخلينا نديرو نجوانيو ان فيشي. دونك بهاد الطريقه غادي ندخلو لهاد الفيشي باغ اكزومبل وناخدو فاكتور ونعزلوها ونديرو لها اوفرير.
دونك هنايا كاين انسيري ان لين ايبر تكست. مثلا هذا ممكن نديروا له ان لين ايبر تكست باغ اكزومبل، غنكليكيو عليه بحال هكا ونديروا باغ اكزومبل شي ادريس ويب، ولا بغينا ناخذوا مثلا شي لين كما كان، ولا ادريس مايل ولا هذا. دونك مثلا بادريس ويب الا كليكا عليه هاد لو ديستيناتير غادي يمشي ليه نيشان. دونك www.google، حنا نديرو غير google.com. دونك ها هو اون فوا غيدوز عليه الكورسور راه غتشوفوه هنايا ولا فيه لين ايبر تكست www.google.com. هنا لا بغيت نزيد ديزيموجي ولا ديزيموتيكون باغ اكزومبل، بغيت نزيد شي ايموتيكون هنايا باغ اكزومبل بحال هكا. دونك مثلا هنايا الا بغيت نانسيري واحد لو لين جوجل درايف، الا عندي شي حاجه في الدرايف ديالي باغ اكزومبل، انا هنا حيت عندي هنايا واحد الا درت الكونت ما عندي حتى شي حاجه في جوجل درايف. دونك هنايا ممكن انسيريو لي فيشي اللي بغينا. هنا لا بغيت نانسيري واحد الفوتو باغ اكزومبل، ناخذ فوتو يا اما نجيبها من البيرو ديالي يا اما نسيليكسيونيها من لاباري. باغ اكزومبل بغيت نانسيري مثلا هاد الفوتو هادي. دونك هي سوا بغيتها تكون انسيري هنايا، سوا بغيتها غير اون طونكو بيس جوانت ممكن نديرها. دونك هنايا بغيت ناكتيفي ولا نديزاكتيفي لو مود كونفيدونسيال، يعني نشوف هنايا لو مود الا بغيت نخليها هنايا تيكسبيرا اون سيمين باغ اكزومبل، ولا هنايا بغيت تو لي كود سون جينيري باغ جوجل. هنايا واحد الاكزيجي، الا بغيت نيكزيجي على لو ديستيناتير يدخل لي واحد الكود سيكري باغ اس ام اس. دونك وهذه هي الا بغيت نزيد لا سيناتور. دونك لا سيناتور كاينه لا سيناتور الكترونيك ولات دابا جديده، ممكن اجوتيها هنايا في الميساج ديالي. دونك الا كانوا عندي هنايا لي سيناتور ديالي ممكن نديرها الراسي انا هنايا. دونك هذه من جهه اخرى بغينا نهضروا غير على هاد الترومبول هاد لي جواندغ لي فيشي. دونك لي فيشي اللي تيخولنا الجيميل اننا نصاوبهم ما خصهمش يفوتوا 25 ميغا. دونك الا كان اكثر من 25 ميغا ممكن نديوه لجوجل درايف ونانسيريو لي ليان دو بارطاج ديال هاد جوجل درايف. دونك هذا هو مكان عندنا هنايا. الا بغينا باغ اكزومبل نسوبريميو الميساج ديالنا، بغينا نونجستريو اون طونك برويون، نمشيو غير لهنايا نسجلوه. دونك اون فوا غنكليكيو على هذه ما صيفطناش راه غيتسجل لنا هو ويخلي لنا في البرويون. هنا ممكن نشوفوا حوايج اخرى، مثلا بغينا نامبريميو الميساج ديالنا، بغينا ناجوتيو شي ليبيلي لهذا الميساج، مثلا ديك الليبيلي اللي كنا زدنا في الدرس السابق نانسيريو مثلا في هذا الليبيلي ترافاي باغ اكزومبل ونديروا له ابليكي. عندنا هنايا فيريفي لورتوغراف، الا بغينا نفيريفيو لورتوغراف قبل ما نصيفطوه دونك يفيريفي لنا لورتوغراف. وهنايا كاين اجوتي دي كومونتير على لي فونكسيوناليتي دو ريداكسيون انتيليجونت. دونك صافي. دونك هذا هو لا فونيتر ديال لونفوا ديال الميساج. دونك دابا بقى لنا غير نديروا له اونفويي ولا بروغرامي لونفوا. الا بغينا نونفويي ديك الساعه نديروا له اونفويي، الا بغينا نخليو نبروغراميو لونفوا حتى لواحد لو طون معين نكليكيو على هذه. دونك ونقولوا وقتاش بغينا نصيفطوه، مثلا شوازير اون دات ولا اون اور باغ اكزومبل. بحال دابا اليوم سيت ابريميدي لو 8 ماي ا 13h باغ اكزومبل. دونك عادي يمشي. دونك سينو الا بغينا هذا غادي نصيفطو غنديروا له اونفويي. الا بغينا نانيليو قبل ما هذا نكليكيو غير على هذا انيلي وحنا ما مشاش الميساج. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم، وشكرا على المتابعه.